في ظاهرة غير مسبوقة تداولت مواقع التواصل الاجتماعي في تونس صوراً ومقاطع فيديو لشواطئ في الضاحية الجنوبية للعاصمة تظهر تغير لون البحر من الأبيض إلى الأخضر في مشهد أثار مخاوف من تعرض المنطقة للتلوث. وكشفت وزارة الفلاحة والصيد والبحري أنها أجرت تحاليل مجهرية أظهرت أن سبب تغيير لون المياه هو تكاثر الطحالب الدقيقة. يا ناس هذا بحر حبوا قرنين بالله، ثبتوا معايا الماء اخضر ولا عينيا معناها. اخضروا هاو تصوروا انتم تصدقوا ولا ما تصدقوش معناها من الخمج والهم اللي نهار كامل يصبوا فيه في البحر. بحر اخضر هذاك هو اللي تركب فيه.